السلام عليكم. نكملو ليكزيرسيس ديالنا. وصلنا في لي كيستيون 7. دونك كما تشوفوا جبدنا لي فيكتور ريلاتيف الفيتاس دونطريمون و الفيتاس ابسولي كتستنتج من الفيتاس ريلاتيف فيتاس دونطريمون المجموعه ديالهم. هنا قال لك ديتيرميني لاكسيليراسيون ريلاتيف و لاكسيليراسيون دونطريمون و لاكسيليراسيون كوريوليس، وقال لك ديدوير لاكسيليراسيون ابسولي. هكا كيجي. دونك لاكسيليراسيون ابسولي تكون المجموع ديال هاد الثلاثه اللي حسبتي. Donc, déterminer l'accélération relative. L'accélération relative, on a l'accélération relative. L'accélération relative, il y a la dérivée de la vitesse relative. D dial V dial M appartient relative, yani R1 sur D tout le R prime moyen l'assessment. Par rapport à vitesse d'entraînement, donc par rapport à R1. دونك خاصك هادشي تكون فاهم هاد العلاقات هادوك واش اللي درتهم. دونك دابا غادي نمشيو نديرو الاشتقاق ديال الفيتاس ريلاتيف. سمو لقينا ان فيتاس اون لو فيتاس ديال ام ابارتيان ار يعني فيتاس ريلاتيف. دونك سمو لقيناها كتساوي في زيرو كوس الفا اورون بلس سينيس الفا او زد. دابا غنديرو الاشتقاق ديالها. دونك لاكسيليراسيون ريلاتيف كتساوي لنا دي سور دي تي ديال من ديال فيتاس ريلاتيف. فيتاس ريلاتيف حسبناها ولقيناها كتساوي لنا في زيرو كوس الفا اورو بلس سينيس الفا او زد سور دي تي. دونك هنا عندنا الفا كونستون ابارتيان ار ا. منساهاش باش تبان لك واش دير الاشتقاق. دونك كوس الفا ماشي ندير الاشتقاق. علاش؟ قلنا بان الفا كونستون. دونك ماشي ندير الاشتقاق. اورون ندير الاشتقاق لا، ان بارابور ار ا و اورون في ار ا كونستون. سينيس الفا ما نديرش الاشتقاق لان الفا كونستون. و زد ما نديروش الاشتقاق لانه هو دائما كونستون في ار ا و ار جوج بيهم. دونك شنو تبقى لنا؟ فيتاس ريلاتيف ايكال ا زيرو. Donc, le vitesse relative égale à 0, donc le égale à 0. D'abord, vitesse de la colle, la vitesse 0, donc كيف والاتجاه ولا كيف. Donc d'abord غادي نمشيو للكيستيون الثامن. قال لك ديتيرمين لاكسيليراسيون دونطريمون. إلا فيها الحساب اللي غادي يهرب لك هنايا معايا فيتاس دونطريمون. لاكسيليراسيون دونطريمون هي اللي فيها الحساب هادشي كامل. Donc, l'accélération d'entraînement. L'accélération d'entraînement قلنا بأن اسمو كتساوي لنا عندها واحد العلاقة طويلة شوية خصك تحفظها. تلقى شي طريقة كيدير تحفظها. دونك هي كما قلنا فيتاس ريلاتيف كنديرو لو فيتاس ديال او ان ابارتيان غياك. هنا غدير لاكسيليراسيون مديرش لو في ديال او ان ابارتيان ار. وكنا كنديرو بأن في لو فيتاس ريلاتيف في لا فيتاس دونطريمون كنا كنديرو لا اوميغا. هنا غادي دير دي ديال اوميغا لان الاشتقاق ديال دي ديال اوميغا ديال ار ابارتيان ار ابارتيان ار سور دي تي ابارتيان ار فيكتوريال. كنا كنديرو فيكتوريال او ا ام بلس هنا اسمو زايد على فيتاس فيتاس دونطريمون زايد عليه بالاشتقاق وزايد عليه حتى هاد. تعاود دير هادي فيكتوريال اوميغا فيكتوريال او ان ام. دونك لو فيكتور برودوي فيكتوريال ها فاش كتستعمل في هادشي هذا. دونك هادي هي العلاقة ديال لاكسيليراسيون دونطريمون. دابا غادي نمشيو نحسبو وحده مور وحده باش ما تتلفش. نحسبو هادي اسمو كتساوي لنا لاكسيليراسيون ديال او ان ابارتيان ار هي الاشتقاق الثاني ديال ار. يعني غدير الاصل ديالو هو او ان سور دي تي ابارتيان ار. دونك مشيت تحسب الاشتقاق ديال او ان عطاها لك. او ان هي غون اورو. هي في المعطيات غون اورو. دونك غتجي تعوضها دي ديال غون اورو. الاشتقاق الثاني ديال غون اورو سور دي تي اسمو كيساوي. غدير الاشتقاق الاول تشتقها الاول سور دي تي مشى الاشتقاق الثاني. دونك
نشتقها تولي غو بوان اورو بليس غو ديت اورو سور دي تي هي في بوان او في ديريكتومون. هادشي باش مبقاش تضيع الوقت في الامتحان ديريكت. دونك دابا درنا الاشتقاق الاول، دابا الاشتقاق الثاني تولينا لو فيتاس ديال او ان ابارتيان ا ار سمو كيساوي لنا الاشتقاق الثاني. دونك كنشتقو الاولى هادي تولينا في دو بوان مع اورو بليس اشتقينا اورو بوان. دونك اورو منشتقوهاش، اورو نخليوها نشتقو في تولينا هنا عندك 3 دواير، 3 بحال اللي عندك اف فوا جي فوا اش مثلا بخيم كتشتق اف و جي و اش تخليهم بليس تشق الثانيه اف جي بخيم اش بليس اف جي اش بخيم. دونك هكا كتمشي معاهم. دونك غنشتقو دابا نبداو. حاول هنا غو بوان، هنا شتقينا غو ولات غو دو بوان اورو. دابا نخليو غو بوان نشتقو ديت اورو سور دي تي، و ديت اورو سور دي تي هي في بوان او في بوان او في. دابا ندوزو عند هاد 3 هادو. دونك نشتقو الاول غو تولينا غو بوان او في نخليوها في بوان هكا او في نخليوها. دونك دابا غادي نجيو عند في بوان. دونك غو نخليوها في بوان تولينا في دو بوان و في تبقى هكا او في بليس غو نخليوها في بوان، نخليوها نشتقو دي ديال او في سور دي تي. سمو غادي تولي في التالي غادي تولي لنا هي غو دو بوان اورو بليس غو بوان في بوان او في بليس غو بوان في بوان او في بليس غو في دو بوان او في. هنا ديت او في سور دي تي هي موان في بوان اورو. واش هادشي درناه تولي موان غو في بوان موان في بوان، يعني في بوان هي في كتولي لنا في او كاري اورو. دونك راه درنا الاشتقاق ديال اورو. دونك باش منضيعوش الوقت بزاف دونك هادشي راه كلشي درناه. دابا سمو كدير دابا الوقت ديال التعميل. باش غادي نعملو اورو عندك هنا اورو، فين عندك عاود اورو، فين عندك اورو عاود عندك اورو هنا عاود ها هي اورو. دونك هادو عندك اورو فيهم. زيد عندك هنا او في، عندك عاود او في عاود ها او في عاود في هادي، وعندك او في هادي 3. دونك سمو غادي تولي لنا غنعملو باورو. سمو غادي يبقى لنا في دو بوان، في عندك اورو هنا موان غو في او كاري بليس نعملو بو في. سمو غادي يبقى لنا غو بوان في بوان. دونك او في مشات، هنا عندك او في عاود بقى بليس غو بوان في بوان، عندك هنا او في عاود بليس غو في دو بوان. سمو غادي نجيو دابا المرحله ديال المال محسوبه بداخل اقواس. دونك اورو نبسطو تولي لنا غو دو بوان اللي ما تبسط فيها في غو في او كاري. دونك بليس او في. دونك غنبسطو هنا عندك غو بوان في بوان غو بوان في بوان هي جوج غو بوان في بوان بليس غو في دو بوان بليس غو في دو بوان. دونك هذه هي لاكسيليراسيون دونطريمون ديال او ان. لا هذه لاكسيليراسيون ديال او ان ابارتيان ار. يلا عاد حسبنا هذه، يلا حسبتي هذه يلا حسبتي هذه يلا حسبتي هذه. دابا نمشيو للاخرين. دونك هذه هي اللي فيها الحساب بزاف. دونك دابا نمشيو حسبنا دابا هذه. دابا نمشيو نحسبوا هذه فيكتوريال او ام. دونك دابا نمشيو نحسبوا الاشتقاق ديال اوميغا ديال ار بريم ابارتيان ا ار سور دي تي ابارتيان ا ار فيكتوريال او ان ام. دونك هنا عندنا الاشتقاق ديال اوميغا، واوميغا هي في بوان او زد حسبناها في الاول هي في بوان او زد. دونك هي دي ديال في بوان او زد عوضنا اوميغا سور دي تي
فيكتوريال او ان ام او ان ام يعتبر كاينه ها هي في 0 تي دائما كترجع في 0 تي او اي عندك اسمو هي اي هي كوس الفا اورو بلس سينيس الفا او زد. دونك ها هي اي. دابا غادي نجيو نشتقو هادي. دونك تما تولي لنا هنا نشتقو الاولى هنا واش ابارتيانا ار دونك او زد فيكس دونك كتولي لنا في دو بوين او زد الاشتقاق ديالها ايكال زيرو دونك ما نشتقوهاش دونك فيكتوريال. دونك هنا غادي نعملو عليها هادي تولي لنا في زيرو تي كوس الفا نشرو عليها دونك بلس في زيرو تي سينيس الفا او زد. دونك دابا كتجي المرحله ديال لو برودوي فيكتوريال او زد فيكتوريال اورو او زد فيكتوريال او زد. دونك غتولي لنا هنا في دو بوين او زد فيكتوريال اورو او زد ها هي هنا. دونك هي دائما كتحط هذيك عندك هنا اورو او في او زد. دونك تمغينا حنايا او زد فيكتوريال اورو هي او في هي في دو بوين في 0 تي و او زد فيكتور دونك كوس الفا عاد كدير او زد فيكتوريال اورو هي او في صافي. و او زد فيكتوريال او زد قلنا او زد فيكتوريال او زد ايكال زيرو. دونك هذا هي الاشتقاق ديال ار ان ابارتيانا ار. حنا قربنا دابا حسبنا جوج حسبنا هذا وحسبنا هذا اسمو بقى لنا هذا اللي هو دائما كتلف لي هذه اوميغا فيكتوريال او ان ام. دونك نمشيو نحسبوها. دونك كما كتشوفوا l'accélération d'entraînement هذه هي العلاقه ديالها. حسبنا الاولى لقيناها هذه. حسبنا الثانيه ديال دي ديال اوميغا سور دي تي فيكتوريال او ام ها هي فيكتوريال او ام لقينا التعبير ديالها بقات لنا هذه. دونك نمشيو نحسبوا الثالثه هي اوميغا فيكتوريال او ام. دونك عندنا اوميغا اسمو كتساوي لنا هي في بوين او زد. عندنا في المعطى بيناها انها كتساوي لنا في بوين او زد فيكتوريال. اوميغا عندنا في بوين هي في بوين او زد فيكتوريال او ام ها هي عندنا هنا او ام هي في 0 تي اي في 0 تي و اي راهي عندنا اللي هي في 0 اي هي في 0 تي هي اي. لقيناها بانها كتساوي لنا في 0 عامل هنا هي كوس الفا اورو بلس كوس الفا اورو بلس سينيس الفا او زد. دونك دابا عندنا هكا نديرو هكا. دابا سمو غادي نمشيو نديرو نريكلو نبسطو الحساب فيكتوريال في بوين او زد فيكتوريال في 0 تي نشروها تولي لنا في 0 تي كوس الفا اورو بلس في 0 تي سينيس الفا او زد. دونك هكاك. دونك دابا نمشيو في بوين او زد فيكتوريال. دونك غادي نديرو هاد فيكتوريال هادشي اللي عندنا هنا تولي لنا في بوين او زد فيكتوريال اورو قلنا هي او في بوين في 0 تي كوس الفا بحال اللي كنشرو او زد فيكتوريال اورو اسمو هي او في و او زد فيكتوريال او زد زيرو. دونك صافي. دونك دابا غادي نجيو عاود في بوين او زد في بوين في 0 تي كوس الفا و او زد فيكتوريال او في عندك هنا اورو او في او زد. دونك اورو عندك هنا او زد فيكتوريال او في او زد فيكتوريال او في مشينا نعكس المنحة. عندنا المنحة كيمشي لنا بليس هكا دونك العكس. دونك هي موان اورو او زد فيكتوريال او في هي موان اورو. دونك كتولي لنا هي موان اورو
هي موان او heureusement تولينا في دو بوان في بوان هي في او كاري دونك عندك هذيك موان جوايه تولينا هنا في او كاري في زيرو تي كوس الفا اوغو موان جبنا هنا اوغو دونك ها هي لقينا التعبير ديالها لقينا التعبير ديال هذه دونك صافي نعوضو هذه ونعوضو هذه ونلقاو لاكسيليراسيون دونطريمون دونك دابا تولي لنا لاكسيليراسيون دونطريمون شنو غادي تساوي لنا غادي تساوي هذه زائد هاد الاولى وهاد الثانيه وهاد الثالثه نديرو المجموع ديالهم نبداو بهذه هي في دو بوان موان غون دونك هذه هي اللي فيها الحساب في هاد التمرين كامل في بوان غون دائما كتطلب فيها الحساب بلوس هادشي تبقى تعاودو مزيان وتعاودو كيجيك دابا انا كنبسط لك وغنكون دابا ندير هذه نديرها في جوج سطور شحال درت فيها ندير فيها جوج سطور عيط هذاك الشيء ملي كتعاودو بزاف صافي كيدخل لك دايرك الراس مابقاش ندير مرحله بمرحله بزاف دونك انا بغيت درت لكم مرحله باش نفهمكم دونك تعديل يبقى دير داك الشيء دونك هي بوان le point moins rond au carré donc il y a جوج تنعوضو دابا point في point plus rond في de point au في plus هادي عوضنا هادي بقاتنا هادي وهاديك فين ها هي في de point v0 t cos alpha e في plus هادي دونك ها هي حسبناها دونك هي في او كاري هي جات نقطة بلاصتها في زيرو تي كوس الفا اورو دونك هادي هي لا فيتاس دونطري لاكسيليراسيون دونطريمون شنو غادي يبان لك عندك هنا اورو تعمل دائما التعميل اورو عندك هنا اورو عندك هنا او في عندك هنا او في دونك كتعمل بها ممكن يبقى لك في التالي مو تعمل باورو دونك هنا قالك في دو بوان موان رو في او كاري عندك هنا اورو تولي لك بليس في او كاري في زيرو تي كوس الفا اورو بليس نعملو عاد او في تبقالك هنا جوج غو بوان في بوان بليس رون في دو بوان دونك في او في هنايا دونك بليس في دو بوان في زيرو تي كوس الفا او في دونك هنا غير تعميل دونك ما كانش كيبان هاد الشيء هذا دونك دابا هو كيبان دونك هذا هو التعبير ديال لاكسيليراسيون دونطريمون بغيتي تجي تحسب هذاك الشيء اللي داخل تحسبو دونك هذا هو التعبير ديال لاكسيليراسيون دونطريمون دونك هذا هو في شويه ديال الحساب درنا شويه ديال الوقت دونك دابا نمشيو للكيستيون دونك لاكسيليراسيون دونطريمون نمشيو السؤال التاسع ديتيرمين لاكسيليراسيون كوريوليس غاما سي كوريوليس دونك غاما كوريوليس 9 غاما كوريوليس حتى هي التعبير ديالها خص تكون حافظو كنعرفو بان غاما كوريوليس ممكن تساوي لنا هذه هي اللي ساهله الحفاظه ديالها هي جوج اوميغا ديال ار ان ابارتيان ار جوج ديال اوميغا فيكتوريال لو فيتاس هنا كوريوز دونك فيتاس دونطريمون فيتاس فيتاس رولاتيف ديال ام ابارتيان ار ا دونك دابا